عائلة من البدو من بادية جنوب العراق، تتكون من 5 اخوان، اخوهم الكبير شيخ على اخوته وعمامه، لكن عندهم اخو جدا شجاع، الاخو الثاني اسمه هديب، ينتكلون عليه بالحروب، من قد شجاعته تخاف منه السيوف. مرت الشيخ مرت اخوه الكبير تضوج من هديب، تكرهه. ذاك اليوم هديب راح للصيد والشيخ راح لغير ديرة خطار. بالليل مرت الشيخ صرخت، التمت عليها الديرة والعربان، قالت هسه اجا هديب باقني وشرد. شلون اجا باقك وشرد؟ هديب بالصيد. قالت لا، هسه اجا باقني وشرد. ثاني يوم اجا الشيخ، قالوا له هديب باق زوجتك. قال لهم هديب يطب على بيتي يبوقني شلون؟ شانت علي وضاج الشيخ. ورا يوم ثالث اجا هديب، التموا عليه اخوته، قالوا له شلون تبوقنا؟ شلون تبوق اخونا؟ قال لهم والله والبيت البناء الله، انا ما بايق. قالوا له لا، انت بقت وهسه تجلي، او لازم تجلي من ديرتنا ونذبك من العشيرة. شال هديب حط بغير ديرة، حط بهور يسيحون له حفيظ، ما حد يسكنه، الهور مسكون، لكن هديب من قد شجاعته حط بهذا الهور. ظلت 10 سنوات المدة وهو ساكن بالهور. ذاك اليوم اجى حرامي لديرته هلا، فدخل الحرامي راد يبوق الشيخ، فكضاه الشيخ، كض الحرامي، قلت له، قال له ايش بايق انت بعد؟ قال له انا بقتك يا شيخ. قال له شلون بقتني؟ قال له هديب بري، هديب ما بايق، لكن انا لبقتك من خلال زوجتك، هي قالت لي بوقنا حتى نكسر خشم هديب. فضاج وصل طارش لهديب وهو بهور حفيظ، يا هديب انت بري، انت بري، لكن مرت اخوك رادت تطشركم. حكايتها المشت وحكاية الطاحت، شا لها عيون تصدق شافت هديب يبوق اخوه، شا ما عرض العقال، شا غيرة هديب شمالها ماتت. حكايتها المشت وحكاية الطاحت، شا لها عيون تصدق شافت هديب يبوق اخوه، شا ما عرض العقال، شا غيرة هديب شمالها ماتت. من قالت علي يحوف طحت بساط، واحس جدام اخوت بلا بخت داست علي شمرة سما وضك برقبته هلال، تهيمة وشلبت بالرقبة ما طاحت، قصة مهرته من الفشل عرق الطين، ويبست قصة اخوته وقطرة ما جابت. قصة مهرته من الفشل عرق الطين، ويبست قصة اخوته وقطرة ما جابت. تكسر عصة استعجلت يا اخو هديب، تكسر عصة استعجلت يا اخو هديب. نسيت فياي غصن بشجرة اللي كانت، صدقت بحكيها الراضعة ويا ابليس، مو بس بملحنا بخوتك خانت. صدقت بحكيها الراضعة ويا ابليس، مو بس بملحنا بخوتك خانت. هلي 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 هل تغر كم مرة وبلسانها تصدقون؟ هلي هل تفر كم مرة وبلسانها تصدقون؟ انهجم بيت اللسن بالفتنة من قالت راضع وي اخوت بلبن ما بزيت، شلت حمولها من متونهم مالت. انهجم بيت اللسن بالفتنة من قالت راضع وي اخوت بلبن ما بزيت، شلت حمولها من متونهم مالت. تلقان بهلا، تلقان بهلا من شاف قلب شراع، الهور حفيظ جيت وسفرته الفاضت. تلقاني تلقان بهلا، بهلا من شاف قلب شراع، الهور حفيظ جيت وسفرته الفاضت. هلي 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 تدرون بي بتفقتهم من عاج، ما فد يوم عالذل وشرت باتت، اشنق بالحكي واخبز بنص البير، ولا سمعت واحد كلمة ايش قالت. اشنق بالحكي واخبز بنص البير، اشنق بالحكي واخبز بنص البير، ولا سمعت واحد كلمة ايش قالت. من اشيل عالطريدة تموت قبل الصيد، هديبو من نهدها تشيله ما شاهد، التهمتنا بكره لا ترس حلقها تراب، التهمتنا بكره لا ترس حلقها تراب، التهمتنا بكره لا ترس حلقها تراب. وقص لسانها بالظلمه من صاحت، رديت الهلي رديت الهلي رديت الهلي وابيض وجه رديت، رديت الهلي وابيض وجه رديت. ورد غصن الشجر تشقد بخت شالت، باهت لونهن قالوا لي ذبلانات، باهت لونهن قالوا لي ذبلانات. منهد فراقكم وعيوني ما نامت، وخلي الديرة تسمع هاي قصة هديب، وخلي الديرة تسمع هاي قصة هديب. رديت الهلي وتكذبت طاحت، رديت الهلي والكذبت طاحت.